5 نصايح تخلّي المعلومة تلزق في دماغك، داخل على امتحانات ومضغوط ومحتاج تراجع بس مشكلتك النسيان، دول 5 نصايح هتساعدك تراجع صح والمعلومة تلزق في دماغك. Skilltizer. 1. خطط جلسات مراجعة باستخدام التكرار المتباعد الSpaced repetition. فكرة الSpaced repetition إن أنت تراجع على فترات زمنية محددة، بدل ما تعمل المراجعة كلها في جلسة واحدة بتقسم على فترات، وده بينشط قدرة دماغك على الاحتفاظ بالمعلومات. مثلا أنت ذاكرت الدرس النهاردة، بتعمل له مراجعة تاني يوم لأهم الأفكار، وبعد كده اليوم الرابع، وبعد كده بعد أسبوع، وهكذا بفترات زمنية بتزداد تدريجيا. تاني حاجة الفلاش كارد، أداة رهيبة لتنفيذ تقنية التكرار المتباعد أو السبيس ريبيتيشن. ممكن تعمل الفلاش كارد على ورق، أو بتستخدم أي أبس زي أنكي وكويزلت، ودول بيستخدموا الجوريزمز بتعمل هي بتحدد الفترات المراجعة طبقا للسبيس ريبيتيشن. والفلاش كارد لو أنت ما تعرفهاش، هو إن أنت بتكتب سؤال على وش الكارد، والناحية التانية بتكتب الإجابة أو الكيوردز بتاعت الإجابة ديت، وهنشرحها في فيديو تاني لوحده. تالت طريقة، حاول تدمج موضوعات مختلفة أو مواد دراسية في جلسات الدراسة بتاعتك في خلال اليوم. إن تداخل المفاهيم المرتبطة بيساعد دماغك يربط بينهم وبيثبت المعلومات. يعني ممكن في خلال اليوم بتذاكر أكتر من موضوع في نفس المادة، يعني مثلا linear algebra وانتجريشن في الماث، أو مثلا فيزيكس، وبعد كده ممكن في نفس اليوم تعمل جلسات دراسة للكيمستري. رابع حاجة، بتختبر نفسك، بتعمل اختبارات لنفسك بشكل منتظم على المواد اللي درستها، وبتحاول تجاوب من دماغك، وبعد كده بتشوف الإجابة في الكتاب بتاعك. اختبار نفسك بطريقة بيقوي الذاكرة، وبيخليك تكتشف المناطق اللي بتحتاج مراجعة إضافية. خامس حاجة، اشرح لحد تاني. شرح المفاهيم لشخص تاني بيعزز فهمك واحتفاظك بالمعلومة. جرب تشرح لصاحبك أو أخوك. ودول كانوا 5 نصايح تخلي المعلومة تلزق في دماغك. وفي الآخر ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وشير الفيديو مع أصحابك عشان الفايدة تعم، وسيب لي تعليقك تحت في الكومنتس، وهتلاقي كمان في الديسكريبشن كل اللينكس بتاعت كل البلاتفورم على السوشيال ميديا بتاعتنا، وكمان الويب سايت. فما تنساش تتابعنا واستنى الفيديو الجاي، وسلام.